كثير من النساء اليوم أصبحت غايتهن الوحيدة هي السيطرة على الرجل. لهذا تجد أغلب الرجال يعانون بعد الإنجاب، لأن نصائح النساء أصبحت بهذا الشكل: أغرقيه بالأطفال ثم تمردي عليه وسيصبح كالخاتم في إصبعك. أصبحت المرأة اليوم تفكر في الطلاق قبل الزواج لأنها أصلا لا تثق بالرجل، ومن المستحيل أن تثق به لأنه في نظرها لا يؤتمن. لهذا تثقله بالطلبات وتستنزف أمواله لكي لا يلجأ للطلاق إذ هي تمردت، ولكي يشعر بالخوف عندما يتذكر مصاريف الطلاق وفراق أطفاله. قد يظن البعض أن النساء لا تفكر هكذا، وأنني أعمم، وأن هذه الأفكار لا يمكن أن تفكر بها من تخاف الله. لكن ما لا يعلمه أكثر الرجال للأسف أن طبيعة المرأة هكذا، هي تحب أن تضع الرجل تحت الاختبار دائما لكي تقيم شخصيته. ستستفزك وستهددك وستقوم بأفعال قد يبدو ظاهرها غريبا لك، لكن مصيرك سيكون مربوطا بردة فعلك وبما ستظهره لها. إذا أظهرت لها أنك تخشى فراقها وانبطحت لها، فستقضي حياتك هكذا وستعاني أكثر، لأن موازين القوة ستتحول إليها. أما إذا أظهرت لها قوتك وأنك لا تبالي، لا مشكلة، ستذهب إلى بيت أهلها لكي ترى ردة فعلك. لكن للأسف هل سيتقبلون الأمر؟ سيكون بيت أهلها بيئة مناسبة للحكم على علاقتها بك. حينها لن تذهب للإمام أو تحضر كبار العائلة لكي يتوسطوا بينكما ويحلوا مشكلتك وينصحوها بالتعقل والتريث والعودة لك. ستذهب مرة لبيت أهلها غاضبة، ثم مرتين، ثم تعتاد الأمر، فهذه طبيعتها، تتأقلم بسرعة. وما كان يخيفها البارحة سيصبح دافعا لها اليوم إذا شعرت أنهم في صفها، أو على الأقل إذا شعرت أن لا مانع عند أهلها لو طلقت وعاشت بينهم. صدقني، سيكون مصيرك مأساوي. ستزعج والدها أو أخوها مرتين وسيمل منك ومن الحديث معك دائما، وسيقول لك بطريقة غير مباشرة: أنتما بالغان، تحمل عواقب أفعالكما، لا دخل لي. حتى في المحكمة ستشاهد هذا بصورة واضحة، وستكتشف أن لا أحد لديه الوقت لسماع ثرثراتك وتضحياتك. أنت في أرض القانون يا صديقي، لا وجود هنا للشريعة. تزوجت بالقانون. إذا أنت مجبر على التقيد بما يقوله القانون، هل نكذب دموعها ونصدقك؟ لا تضيع وقتنا، فهنالك أشخاص كثر مثلك وقضايا كثيرة تنتظرك. أعطها التعويضات المالية وحق النفقة والإيجار، واستعد لحياتك وانسى خسارتك. سيقول البعض أن هنالك حب ومودة، وربما سيخدعون أنفسهم بكلمة العشرة، وأن هنالك من تخاف الله حقا. هل لديك جهاز لتكتشف به مدى خوفها من الله، أم ستقمر فقط لأن حدسك فقط من يقول لك هذا؟ يا صديقي، المرأة لا تفكر مثلك، وما تراه أنت غير منطقي تراه هي منطقي. هذه طبيعتها، هي لا تشبهك كما تظن وكما كذبوا عليك. أنت كرجل ترى أن التمسك بك دليل على الحب وأنهم يثقون بك، لكن للأسف هي لا تثق بك أصلا مهما فعلت ومهما حاولت إقناعك بهذا، إلا أنها تدرس احتمالات خيانتك لها، وترى أن التمسك بها دليل على ضعفك، لأن في نظرها الضعيف فقط من يجب عليه أن يتمسك بالقوي. وهذا ما لا يفهمه الكثير من الرجال، لأنهم يظنون أن عقلها يشبه عقل الرجل، وأن لديهم نفس النظرة ونفس التحليل ونفس المفاهيم. هذا شيء خاطئ تماما. سيكون مصيرك مرهونا بردة فعل أهلها، ما موقفهم من وجودي في البيت، بل ستكتشف أن الجميع غير مبالي، ولا أحد منهم يريد أن يحشر نفسه في صراعكما. لا تضيع وقتنا،
فهنالك أشخاص كثر مثلك وقضايا كثيرة تنتظرك. أعطها التعويضات المالية وحق النفقة والإيجار وعد لحياتك وانسى خسارتك. سيقول البعض أن هنالك حب ومودة، وربما سيخدعون أنفسهم بكلمة العشرة، وأن هنالك من تخاف الله حقا. هل لديك جهاز لتكتشف به مدى خوفها من الله؟ أم ستقمر فقط لأن حدسك فقط من يقول لك هذا؟ يا صديقي، المرأة لا تفكر مثلك، وما تراه أنت غير منطقي تراه هي منطقية. هذه طبيعتها، هي لا تشبهك كما تظن وكما كذبوا عليك. أنت كرجل ترى أن التمسك بك دليل على الحب، وأنهم يثقون بك، لكن للأسف هي لا تثق بك أصلا مهما فعلت ومهما حاولت إقناعك بهذا، إلا أنها تدرس احتمالات خيانتك لها، وترى أن التمسك بها دليل على ضعفك، لأن في نظرها الضعيف فقط من يجب عليه أن يتمسك بالقوي، وهذا ما لا يفهمه الكثير من الرجال، لأنهم يظنون أن عقلها يشبه عقل الرجل، وأن لديهم نفس النظرة ونفس التحليل ونفس المفاهيم، وهذا شيء خاطئ تماما. زواجك مبني على القانون المدني المستمد من الغرب. قد ترضى بهذا القانون اليوم، وقد تكون زوجتك جيدة اليوم، لكنه سيتغير غدا، وستتغير معه حياتك. ستكون هنالك قواعد جديدة ومغريات أكثر يقدمها القانون لزوجتك لكي تقوم على خلعك. لهذا في نظري أي شخص اصطدم بالحقيقة وفهم قواعد اللعبة وفهم غريزة الأنثى سيكون مجبر على السير في طريقه الخاص إلى أن يتولاه الله برحمته. إن أعجبك المنشور علق بما يجول في خاطرك، وتابعنا ليصلك كل جديد. وصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تبخل بالاشتراك في قناة الحياة علمتني.